انضم إلينا مباشرة من بغداد مشاهدينا المتحدث باسم ائتلاف النصر عقيل الرديني. سيد عقيل، أهلا بك، شكرا جزيلا حضورك معنا في حياكم الله. هذه النشرة. بداية، ما هو موقفكم في ائتلاف النصر من عملية الأمس التي أدت إلى اعتقال 14 عنصر من كتائب حزب الله، وهم يعدون كما يبدو لهجوم صاروخي جديد حسب الرواية الرسمية؟ بسم الله الرحمن الرحيم، شكرا لكم على هذه الاستضافة، والشكر موصول إلى مشاهدي قناتكم الكريمة. صراحة يعني كانت هنالك مهمات محددة للسيد الكاظمي منذ البداية، وهي الذهاب إلى انتخابات مبكرة وحصر السلاح بيد الدولة وإعادة هيبة الدولة، إضافة إلى إصلاح الوضع الاقتصادي والصحي المتردي في العراق. وأعتقد السيد الكاظمي بعد إكمال كابينته الحكومية الشهر المنصرم بدأ في هذه الإصلاحات الجدية والحقيقية، وطالما تعرضت المنطقة الخضراء وبعض المناطق الأخرى بإطلاق صواريخ من خارج المنطقة، وبالتالي كان لزاما على الحكومة معرفة هذه الجهات ومعرفة ماهية الأسباب التي تم الإطلاق بسببها هذه الصواريخ. وحسب الرواية التي عرضها الإعلام وما يجري اليوم بالتحقيق منها من قبل القضاء، أن هذه مجموعة كانت تنوي إطلاق صواريخ، وبالتالي تم يعني القبض عليها، والآن هو في قيد التحقيق. ونحن لا نريد، نحن في ائتلاف النصر مع القضاء العادل لا نريد أن نسبق الأحداث. نعم. ونقول نعم فعلا هي هذه المجموعة كانت تنوي إطلاق الصواريخ أو لا، وإنما ننتظر القضاء المستقل والعادل، ونحن نؤمن بما يقوله القضاء. نعم. طيب سيد عقيل، هل تعتقد أن رسالة الحكومة، رسالة القيادة العسكرية العليا وصلت لهذه الجماعات المسلحة، أم أن هناك حاجة لمزيد من هذه العمليات كي تنتهي عمليات يعني ضرب المنطقة الخضراء أو مناطق أخرى أو مراكز سواء كانت سياسية أو دبلوماسية أو عسكرية؟ شوف سيدي، اليوم يعني على العراق أن يكون دولة حرة ذات سيادة ذات هيبة. نحن نتذكر الأعوام 14 إلى عام 2018 رغم التحديات الكبيرة والخطيرة، لكن كان هنالك دعما دوليا ورضا خارجيا من قبل العراق، كذلك يعني توحد الصف الداخلي باتجاه مقاتلة داعش أنتج هذا قوة إلى العراق داخليا وخارجيا. اليوم صراحة نحتاج كقوة سياسية دعم حكومة السيد الكاظمي من أجل يعني إعادة هيبة الدولة وإصلاح الوضع. خلاف ذلك ربما سوف نتجه إلى الفوضى لا سمح الله. يعني ما حصل من يعني اقتحام المنطقة الخضراء وبهذه الطريقة، أعتقد هذا ليس من مصلحة العراق كدولة، وليس من مصلحة أيضا أي حزب، لأن ربما اليوم هذا يحزب على الجهة الشيعية، غدا ربما تطالب الجهات السنية أيضا باقتحام المنطقة الخضراء وبعدها الكرد. لذلك ربما نتجه إلى الفوضى في هذه الطريقة الغير حضارية المطالبة بالحقوق. إذا كان هنالك ملاحظة على عمل السيد الكاظمي، لماذا وجود البرلمان؟ إذا كان خطأ يحاسب من قبل البرلمان السيد الكاظمي وحكومته، كذلك وجود قضاء مستقل. علينا أن نقوم سلطة القضاء وسلطة البرلمان، السلطة الرقابية، بعيدا أن نبتعد ونذهب باتجاه التهديد والوعيد والقوى المسلحة التي لا تجدي نفعا في هذا الظرف. سيد عقيل، ما هو رأيك إذن بما قاله بعض قادة هذه الفصائل المسلحة من أن ما قام به الكاظمي، ما قامت به القيادة العسكرية، يعد تدخلا فيما وصفه بشؤون ما اسمه العمل المقاومة؟ يعتقد أن هذا شأن يخص المقاومة، إطلاق الصواريخ وما إلى ذلك، ولا يحق لرئيس الوزراء التدخل في هذا الأمر. ماذا تقول؟ يعني صراحة هي المقاومة وين؟ يعني اليوم في العراق اليوم الفصائل التي تعد هي مقاومة هي ردة فعل على بعض التصرفات للولايات المتحدة، سواء في العراق أو في لبنان أو في اليمن أو في سوريا، ونتجت هذه الفصائل المقاومة. لذلك اليوم ندعو كحكومة عراقية، مثل اليوم ما نتحاور مع الولايات المتحدة، نتحاور مع تركيا، أن نتحاور مع هذه الفصائل. ما هي هذه الرؤية التي تمتلكها هذه الفصائل؟
السؤال، وهل هي تريد إنتاج دولة أو إنتاج فوضى؟ لذلك يجب على الحكومة اليوم، وأعتقد يعني في جعبة السيد الكاظمي وجود توجه من هذا القبيل، وسبق وأن أفصح عنه أنه سوف نتحاور مع الجميع. لذلك اليوم يعني بات لزاما بعد هذه الحادثة الخطيرة التي كادت أن تشعل الوضع في العراق من خلال ضغطة زناد واحدة، لكن كفى الله المؤمنين مثل ما يقول شر القتال. لذلك اليوم على حكومة السيد الكاظمي الاستعداد للتفاوض ومعرفة ما هي يعني هذه الفصائل وماذا تريد. هل هي تريد إنتاج دولة؟ نحن اليوم في العراق نريد إعادة هيبة الدولة. اليوم الوضع الاقتصادي متردي بسبب هبوط أسعار النفط، اليوم الوضع مأساوي، لا يعني في المجال الصحي، البنى التحتية متهرئة، ونحتاج إعادة بناء العراق بشكل صحيح نحو التوجه الاقتصادي والصحي والسياسي بعيدا. وإذا كان هنالك رأي آخر ل يعني فصائل المقاومة يجب أن تفصح عنه، ويجب أن تكون الحكومة جزءا من هذا الحوار، وعدم إدخال العراق في يعني نفق مظلم بعيدا عن هذه التوجهات الغير معروفة. مباشرة من بغداد المتحدث باسم ائتلاف النصر عقيل الرديني، شكرا جزيلا لك.